يا عيني اسنانك شو حلوين. انت بتشربي حليب؟ اه. ها؟ كم مرة؟ 4. 4 مرات. يعني تعال نعدهم. 1، 2، 3، 4. 4 مرات. الحليب مفيد إلنا؟ اه. ايش بفيدنا؟ بصير عنا عضل كل اشي. بصير عنا عضلات وكل شيء. يا انا عندي عضلات لاني انا كمان بدي اشرب الحليب 4 مرات. 1، 2، 3، 3، 4. 4. يا عيني عليكي، يا عيني عليكي.